سلام كمي تخونو زخبركم تاتاتلتي كربا ميديا أبي كتما شربا أكالت التا هيوت سالتا سب كم تحالفة تقاليتو من أسي تقراي أبي كينات حد السودان كحالكونا يمكبار نقد بواريا موزو جوكل ود بيهراو بايتو عباي تقراي بايتونا أبي زوجو منجلت تحساسيو بيت مخري منيسترات يوتوبيا عمتاو كاب زحالفة عمت باجت 400 بليون در بموسخ نخلتشن 10 ساعات عمت مرت العلبر كلتنات بسالستا تريليون كونو سينو سامولاو دانيا كعصو أجري نوانج علم ناب أمريكا خيعتو بمنجست أمريكا تخلكيلو أب متعبو هرمز حنتي هيليكوبتر أمريكا تحمششا دحر ترامب يونايتد ستيتس نزمت قعت الزقبو نايحنا مفدايم لاش كتب ياكلو تنقعهم أبي كتما شرا بأكلت استهي وسلسة سب كم زحلفة تجليزو من محدار كتما شرا كم زحبرو بعلة سلاسات شعات تختشن 10 شمونت عمت مرت ساعات حموشن فرقان نايليت أبي كتما شرا دا سلاسة قبل حموشة أبي سرحتو وفيرم زنبرو نايت استأكلت موتي روبيل خيلا سلسة رأسو بأرتي أرموتر ليتي الناشكر كلا دحر مركبهم بزتفت أرجون زهي واتساب كنت أنكي إلنا كبل جليزو نزهي وسب كتف زجبرنا نايت استأكل أبي تحت قدر بموعل جوجلا متراي بمتياش قداي أبي متراي كم زركب بدحر محبار كله نايت استأكل لأخ حزنان أبي سرح أنت نوافر أب إن سرهم نايت تنسر حتنان أب إن جورم كله مداي من قص أسنان تنقع استمالون يتستاسر حتى كنسارح يقبعيلو بتوسخي اتم محدار محبر سبناون أب علتاوي أب إن سرحهم سرحتنا حقن سرعة كخبر كتحابر مبر مسنا يتأكلات بزربحن زي ربحن قونس مفتار نهز من منقستن سلزقود كلاتنا كانت حاجة جزي قبع قبل ما الأختو محلاليفو من أسي تقراي أبو كينات حد السودان كحلقو نايم قبار نقدبارع بهدو دوكل ود بهراو بايتو عباي تقراي بايتو نعوزوتو مقلزات تحساسيبو أتي أبو أدس أبو وزركب فانجال ود بهراو بايتو عباي تقراي أبو زوتو مقلزي قجل حوحات من أسي تقراي أبو كينات حد السودان كساتفون مشت أبو مراب أبو زي ملكتهم كينات كحلقو يقبر مهلاهم كسيسو كساب حزي أبو أرم سوعا نزلو من أسي حمران مئتو زخل كلنا زلو حيلي RSF سلازخونا نعو عطفينا حمار خنقاتوينا بزبل متالالي بزحات من أسي تقراي ناو كينات حد السودان بمشت عطيهم كتفو زقابر خينو عرم سوعا إنا تمنا منت بمخادا أب تقراي زنابر عرمتاتون بإرترا زيران كخادا بمقبار هلكت من أسي تقراي يأتل محلو أمقلج يحبيرو وجل حوحات من أسي تقراي إنا قففة ناو زي آمنالو كينات خدت مدلاون نحادقا خقالعو مسرحون كي أكل نمشت قريبو أب كينات حد السودان كحلقو ناي مقبار نقدباريا بهجو دو كبل بيرا بايتو عباي تقراي بايتونا بهجو صاويتو قريبو بيت مخرج ميسترات إثيوبيا عمتها كابز حلف عمت باجت 400 بليون بربو مسخ نخلتشون 10 شعات عمت مرات لعلب بركل تنات بسلسة تريليون خون وسينو ات بيت مخرج ميسترات أبز سالط أو مبل حمتان شدشان سرو أخيبو أبز تفعل ليو زعباتات بمزتاي والسانم حلاليفو ات بيت مخرج ماكرو إيكونومين مع نعرف فسيكالن ما خلي زبن كلتشن 10 شعات كسب كلتشن 23 تأميتو أبزا كايرو زتا مالئة ريفورم مايكرو إيكونومي دحر مكيادو إيكونومي إثيوبيا كابزنا برو بدوتات إنا تناقفن مسارات إيكونومي إن حيلن ممزوريو سلازخونا اتهم زتارخبو أونتاون وزيتات بزبلت أنا محيالن مسارات نخنت أفن نمخالن عليهم ما بقى سمجل واجت منقستي فيدرال قلتشن 10 شعات عم تمرت كينو نخا قلقل زقرب معاف بعمقات بمستاي عب سرح نخوعل بمولع دمت وسينو رجع واج واجت منقستي فيدرال قلتشن 10 شعات عم تمرت قميتو أبز قبرو زتا دما واجت منقستي فيدرال قلتشن 10 شعات عم تمرت مريح تلمي لمعات 10 عم تسخونه تلمي لمعتن إنفستمنتن قلتشن 10 شعاتن سكاب قلتشن يسرح حدن زتأمتو شتوتاتن ماكرو إيكونومين مع فاسيكالن مع خلاي زبن قلتشن 10 شعاتن سكاب قلتشن 23 مسارات بمقوار معراب رئيو بتوسخي أبدك أتسألك هلو زخلف أنفتات علاماتن محبرون إيكونومي ترانسفورميشن كمون بمنقست استقامتو شتوتاتن معوات عقم فاينانس منقستن أفادات معاوية عيو منقستن بمنطار استوهوهم لأخون حلفناتن زادلو وزع بمقمقام تدالي معراب عرقاقيتو بمسارة زي نسرو وزعيتات كابيتال وزعيتات دقف منقست كللات مفتزم شتوتات زلا علمعات نخوعل علمهم نابتي بيت مخرز عربة كلتا تريليون 239 بيلون كلتا 238 مليون حدا 226 شحن شو عتا 238 بر باجت بعمقوت بمزتاي نابايتو وكلتا حزبي نخم محلالف بمولع دمت وسينو
ሶማላዊ ዳኛ ኩዕሶ እግሪ ንዋንጫ ዓለም ናብ ኣሜሪካ ከይኣቱ ተኸልኪሉ። ሶማላዊ ዳኛ ኩዕሶ እግሪ ዑመር ዓብደልቃድር ኣርታን ንመዛዘሚ ፀወታታት ዋንጫ ዓለም 2026 ከዳኒ ፈላማይ ሶማላዊ ዳኛ ኮይኑ ብፊፋ ተመሪጹ ነይሩ። ናብ ኣሜሪካ ኣብ ዘምርሐሉ ግን መንግስቲ እታ ሃገር ከይኣቱ ስለ ዝኸልከሎ ናብታ ዝተበገሰላ ቱርኪ ክምለስ ተገዲዱ ኣሎ። ብፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ኣፍሪቃ ካብ ኣፍሪቃውያን ዲያኑ ዝበለፀ ዳኛ ዓመት 2025 ኮይኑ ዝተመረፀ ዑመር ኣብ ኣሜሪካ ኣህጉራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ማያሚ ምስ በፅሓዩ ከይኣቱ ብሰብ መዚ ኢሚግሬሽን እታ ሃገር ተኸልኪሉ። ሶማልያ ሓንቲ ካብተን መምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ዜጋታት ናብ ኣሜሪካ ከይኣቱ እገዳ ዝተነበረላ ሃገር እንትኾነት ሰብ መዚ ኢሚግሬሽን ኣሜሪካ ግን ዑመር ንምንታይ ምእታው ከም ዝኸልከልዎ ብወግዒ ኣይሓበርዎን። ፊፋ እውን ምስ ሰብ መዚ ኣሜሪካ ድሕሪ ምዝራብ ድሮ ነቲ ዑመር ዓብደልቃድር ኣርታን ካዳንዮ ሰሪዕሉ ዝነበረ ፀወታታት ካልእ ዳኛ ክምድበሉ ተገዲዱ ኣሎ። ፊፋ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ዑመር ዓብደልቃድር ናብ ኣሜሪካ ከይኣቱ ስለ ዝተኸልከለ ኣቐዲሙ ክለማመድን ንዋንጫ ዓለም 2026 ክዳኒ ከም ዘይኽእልን ኣረጋጊፅና ኣለና ኢሉ። ፊፋ ኣብ ጉዳይ መስርሕ ኢሚግሬሽን እንገታ ሃገራት ኢዱ ከኣቱ ኣይኽእልን። እዚ ከዓ እንኮላይን ቪዛ ምውሃብ ዘጠቃለለ እዩ። ሰብ መዚ ኣሜሪካ ከዓ ኣብ ውሳነ ምምላሱ ንሕጂ ዝቕይር ነገር ከም ዘይህሉ እዮም ገሊፆምልና። መዝሓለፉ ፍጻመታት ፊፋ ብምርኣይ ከዓ ሓንቲ ኣንጋዲት ሃገር ኣብ መወዳእታ ንመን ቪዛ ትህብን ንመን ናብ ሃገራ ከኣቱ ትፈቅድን ንሳያ ትውስን ክብል ወሲኹ። ኣብ መጻብ ሆርሙዝ ሓንቲ ሄሊኮፕተር ኣሜሪካ ተሓምሽሻ ድሕሪ እቲ ትራምፕ ዩናይትድ ስቴትስ ነዚ መጥቃዕቲ እዚ ጉቡእ ናይ ሕነ ምፍዳይ ምላሽ ክትህብ እያ ክብል ኣጠንቂቖም። ኣብታ ኣብ ከባቢ መጻብ ሆርሙዝ ዝወደቐት ሄሊኮፕተር ዝነበሩ ክልተ ኣበረርቲ ብሂወት ከም ዝድሓኑ ሰብ መዚ ኣሜሪካ ንማዕከን ዜና ሲቢኤስ ሓቢሮም። ንፈለማ እዋን እዩ ብመያዊት ሰብ ኣልቦ ነፋሪት ድሮን ስርሒት ምድሓን ዝፍጽም ዘሎ። ማእኸላይ ሰራዊት ኣሜሪካ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ እቶም ወታደራት ኣብ ውሽጢ 2 ሰዓታት ዝግመት ግዜ ድሒኖም ኣለው፣ ኣብ ፅቡቅ ኩነታት ድማ ይርከቡ ኢሉ። እታ ኣፕች ኤኤች 64 ተባሂላ ትፅዋዕ ሄሊኮፕተር ኣብ ገምገም ዑማን ንሓለዋ ዘባዊ ሞያት ተዋፊራ ኣብ ዝነበረትሉ እዋን እያ ተሓምሽሻ። ፕሬዚዳንት ዶናልድ ትራምፕ ወገኖም ኢራን ኣብ ቃላይ ሆርሙዝ ናይ ምክትታል በረራ እተካይድ ዝነበረት ሄሊኮፕተር ወቂዓ ኣውዲኣታ ክብሉ ከሲሶም። ዩናይትድ ስቴትስ ነዚ መጥቃዕቲ እዚ ጉቡእ ናይ ሕነ ምፍዳይ ምላሽ ክትህብያ ክብሉ ኣጠንቂቖም። ትራምፕ ኣብ ማሕበራዊ መርበብ ሓበሬቶኦም ትሩዝ ሶሻል ኣብ ዝፅሓፍዎ ፅሑፍ እቲ መጥቃዕቲ ኣብ ዝተፈፀመሉ እዋን ኣብ ውሽጢ እታ ሄሊኮፕተር ዝነበሩ 2 ሰብ ሞያ በረራ ፓይለታት ድሕንነቶም ዝተሓለወ ምዃኑን ምንም ጉድኣት ከም ዘይበፅሖምን ገሊፆም። ኣስዒቦም እውን ምንም እኳ እቶም ፓይለታት ብሂወት እንተሃለው ዩናይትድ ስቴትስ ግድን ነዚ መጥቃዕቲ እዚ ተመጣጣኒ ምላሽ ክትህብ ኣለዋ ክብሉ ርእይቶም ገሊፆም። በቲ ካልእ ወገን ናይ ኣሜሪካ ማእኸላይ እዝ ትማሊ ምሸት ኣብ ጥቃ ገምገም ባሕሪ ዑማን ሄሊኮፕተር ከም ዝወደቐት እኳ እንተረጋገፀ ነቲ ፍጻመ ግን ንኢራን ባእታ ተሓታቲት ካብ ምግባር ተቆጢቡሎ። እቲ ማእኸላይ እዝ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ጥንቂ ምውዳእ እታ ሄሊኮፕተር ኣብ ትሕቲ ምርመራ ከም ዘሎ ፍሊጡ። ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ኮይንና ነዚኦም መስሉ ነይሮም። ሓቢርኩምና ስለ ፀናሕኩም ነመስገን። ሰላም